بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ احنا النهارده هنعمل روتين نظافه تحت. هننضف عند الطيور وهطلع الحمام والطيور دي فوق، وهنضف للفراخ البيضه بتاعتنا. هننضف لها ونوسع لها المكان بتاعها، وهنطلع ده كله فوق على السطوح عشان ننضف الاوضه دي زي ما انتم شايفين زي ما انتم شايفين كده. هنروق الكركبه دي برضو هنا اهي، هنروق الاوضه دي من الكركبه دي وهنرتبها مع بعض، وهنوسع المكان للفراخ دي وننضف لهم اللي انا شارياهم معاكم، وهوريكم الحجم بتاعهم اهو. الحجم بتاعهم اهو. بسم الله ما شاء هننضف الله. لهم ونعمل واوريكم. هما كده لهم 20 يوم. احنا نضفنا الاوضه بتاعتنا اهي اللي انا وريتها لكم، كان فيها طيور. طلعنا الطيور على السطوح ونضفناها اهي، وكنسناها وزعفناها ونضفناها. فتحنا الشباك اهو، زعفناه ونضفنا هنا اهو، وكنسنا وفرشنا حصيره هنا اهي. هننقل بقى عليها الحاجات اللي هي ملهاش لازمه عندنا، هنحطها عليها. احنا روقنا، احنا كركبت الاوضه اهو وبكنسها معاكم اهو. هغير مكان الفراخ وانضف لهم واسيق الاوضه زي ما انتم شايفين اهو. انا حبيت اوريكم ايه انا شغاله يعني اهوت، ومش راضيه اطول الفيديو عليكم عشان ما تزهقوش مني. وقلنا ننشط الكسلانين ونقوم الكسلانين يتنشطوا ونعمل شويه نشاط وحيويه. الجو حلو النهارده اهو، نضيع الكسل مننا بقى بتاع الساعه اللي عدت، اليومين اللي عدوا دول. فاحنا قلنا ايه ننشط نفسنا بقى وننضف الكركبه اللي عندنا دي عشان البيت بتاعنا يبقى نضيف من تحت برضه زي ما بننضف فوق. هخلص بقى واضير وانا هوريكم وانا بنضف الفراخ برضه. انا كنست الاوضه وهعدي الزباله دي اول باول كده، وادخل انضف الفراخ معاكم برضه عشان معاكم خطوه بخطوه اهوت في الحاجه اللي انا بعملها، النظافه اللي انا بعملها. انا نقلت البصل بتاعنا هنا كمان اهو، والاوضه انا فرشت فيها حصره غير رشات بودره، وكنستها كان صنضفها ورشتها بودره وفرشت حصره اهو. ونقلنا الحاجات بتاعتنا هنا اهي، الحاجات اللي هي ملهاش لازمه حطيناها في الاوضه هنا اهي. انا دلوقتي هنضف الفراخ اهو زي ما انا بوريكم كده اهو. بننضف لهم مع بعض. الفراخ دي عمرها 20 يوم. هكنس بقى وانضف حواليهم عشان الفرخ بتاعنا لما يبقى تحت نضيف يبقى طعمه حلو، وانت جايه تاكليه كده يبقى طعمه حلو لما يكون تحت الفرخ بتاعك نضيف. والله انا دول عامله لهم من يومين. اعملوا لنا لايك يا جماعه بقى عشان انتوا واقفين معايا دايما. كملوا جميلكم معايا واعملوا لي اللايك. وفين التعليقات الحلوه بتاعتكم دي؟ عايزين التعليقات الحلوه بتاعتكم دي يا حبايبي. لان التوفيق من ربنا ومنكم انتوا اللي انتوا اللي بتدعموني. وانتوا مسكوا مسحت مطرحهم وفرشت كراتين اهو، وبرش تبن عشان التبن يدفيهم عشان السقعه. لما فرشك يبقى تحت نضيف زي ما قلت لك تيجي تاكليه يبقى طعمه حلو ونفسه حلو في الاكل حتى وانتوا بتطيبين. انا فرشت اهو، هحوط عليهم بقى واحط الاكل بتاعهم واوريكم احنا بنحط الاكل. بحوط على الفراخ بتاعتي اهو عشان احط لهم الاكل بتاعهم. الشوك انا بحوط على الفراخ بتاعتنا زي ما قلت لكم اهو.
لكم برضه هحط الميه انا وياكم برضه للاكل. وانا حطيت الاكل هروح ادلق الميه. ولو قلت لكم الفراخ دي ايه عمر 20 يوم. الفراخ بتاعتها اهي، وسعت لها المكان ونضفتها وحطيت لها اكلها وميتها زي ما وريتكم. وزي ما قلت لك الفرخ تحت نضيف يبقى في اكله نضيف لك. والاوضه كركبتها وروقتها اهي زي ما وريتكم اهو. خليتها زي الفل اهي. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. والاوضه التانيه برضو انا وريتها لكم. ولو الفيديو بتاع النظافه بتاعي النهارده عجبكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعلوا لي الجرس وكومنت حلو منكم. وانا هطلع بقى ايه اغير الهدوم دي كلها ونتوضى ونصلي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.